السلام عليكم اخوات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ خدمت لكم واحد الموديل جديد متوفر في الالوان اللي صيف، يعني الوان باردة ماشي داكنه. كيف كنعرفوا الالوان الداكنة كيكون فيهم القهوي، ال bleu marine، الرمادي الى غير ذلك، ولكن خدمت لكم هذا الموديل بالالوان اللي هما فاتحين، وكذلك الثوب ديال الريحانه كيجي بارد في اللبسه ديالو. موديل كيف كتشوفوا كتجي في هاد السنيسله هذه اللي كتجي ما بيناش، والكميمات كيجيو واسعين، والموديل كلوش فيهم les fronces من الكميمات ولاستيك. وهذا هو الموديل ديال اليوم. بالنسبة اللي كيسولنا على حسب la livraison، حنا كنديرو توصيل جميع المدن المغربية. فاش خصكم شي حاجة مرحبا بكم، انا غادي نخلي لكم تيك توك والانستغرام والنمره ديال التليفون اسفل الفيديو. والسلام عليكم، وما تنساوش الى عجبكم la vidéo تخليو ليا like و commentaire. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.